عايز تاكل عيش كل يوم وتخس؟ يبقى لازم تجرب عيش الرغيف العالي بالالياف من غير بيض ومن غير خميره. وصفه اقتصاديه جدا، هتاكل رغيف واحد في الفطار هينسيك تتغدى من كتر ما انت حاسس بالشبع. اقوى وصفه عيش انا جربتها في الفتره الاخيره وجابت معايا نتيجه في احساس الشبع، فبجد لازم تجربوا الوصفه وتحكموا انتوا بنفسكم. وما تنسوش اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناه عشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. ويلا بينا على طريقه التحضير على طول. نوعين الدقيق اللي محتاجاهم لوصفتي النهارده دقيق الشعير ودقيق القمح الكامل. طبعا في البدايه كده انا حابه اعرفكم ان عيش الريف ده انا عملته معاكم بكل انواع الدقيق تقريبا. عملناه مره مع بعض بدقيق الشعير لوحده، عملته معاكم قبل كده بدقيق قمح كامل لوحده، وعملته كمان معاكم بالشوفان وكمان بدقيق خالي جلوتين جميع الاستعمالات. فالنهارده الوصفه هتبقى ميكس ما بين دقيق الشعير ودقيق قمح كامل، الاتنين غنيين جدا بالالياف، وده طبعا في جنين القمح، فبجد وصفه خطيره في الشبع. هحتاج كوبايه من ده وكوبايه من ده. نجاح الوصفه بيعتمد على نوعيه الدقيق اللي انتوا بتستخدموه. لازم يبقى دقيق الرده فيه ناعمه مطحونه ناعم جدا جدا زي ما هتشوفوا معايا دلوقتي حالا. معايا كده كوب معياري هنزل فيه بدقيق القمح الكامل، ده طبعا بتاع شركه سنبله الفرات، هو ده اللي انا مجرباه. عارفه ان هو ما شاء الله من اكتر انواع الدقيق الناعمه جدا، مطحونه حلوه قوي قوي. وده مش محتاجه اضيف ليه رده لان هو اصلا بالرده. الفكره كلها ان الدقيق الرده فيه مطحونه ناعم كويس جدا، ماشي. فبجد خطير، من احلى انواع الدقيق اللي ممكن تجربوها في العيش بالذات بتاع عيش التورتيلا او عيش العجينه السائله. وتاني حاجه معايا كوبايه من دقيق الشعير، تمام، برضو دقيق الشعير بتاع شركة سنبلة الفرات. نجاح الوصفة بيعتمد على نوعية الدقيق اللي انت هتستخدميه، لازم يبقى ناعم جدا. كل فيديو لعيش الريف عملته معاكم قبل كده، دي كلمتي الأساسية ومش بتتغير. عايزة تجربي الوصفة التزمي بالحاجات اللي انا بقولك دي أساسية عشان نجاح الوصفة، تمام. هبدأ بعد كده احط رشة من الملح. الوصفة ما فيهاش خميرة ولا بيكنج باودر. هنزل بالمية للعجن تدريجي، وهستخدم برضو الكوب المعياري الكبير. انا ثبت معاكم نفس الكوباية في قياس كل حاجة. وكمان مش هنسى زيت الزيتون، لازم نضيفه يا جماعه عشان العيش يطلع معانا طري. كل كوبايه من الدقيق هتاخد معلقه زيت، انا مستخدمه كوبايتين فحطيت معلقتين من الزيت. وهبدا اقلب مع اضافه الميه تدريجي. العجينه دي بتكون طريه مرنه سهله التشكيل بس مش ملزقه في الايد. حقيقي يا جماعه العيش النوع الشعير مع القمح الكامل بيطلع فطير مش عيش. طعمه حلو جدا للناس اللي مهم بالنسبه لها الطعم، يعني مثلا عيش العدس ما يقدروش ياكلوه تماما. الوصفه دي بقى طعم عيش طبيعي جدا. شايفين ازاي بتبتدي تشكل عجينه بس هي ناشفه، فانا وراها كده بالميه لغايه لما تبقى طريه سهله التشكيل ومش ملزقه في الايد. وغالبا مش هحتاج ميه تاني. كده تقريبا انا استخدمت كوبايه من الميه من نفس الكوب المعياري اللي استخدمته اصلا في معيار الدقيق. وصلت للقوام اللي انا عايزاه، عجينه طريه مش ملزقه في الايد. واغطيها واسيبها تريح براحتها خالص لمده ربع ساعه او نص ساعه. انا مش بسيبها تريح على اساس ان هي هتخمر، هي ما فيهاش اصلا خميره ولا بيكنج باودر خالص، بس لازم نسيب عيش التورتيلا العجينه بتاعته تريح قبل الفرد. كل ما سيبناها تريح اكتر هي بتريحنا جدا في الفرد. نرجع للعجينه بعد حوالي نص ساعه، سبتها براحتها خالص. بصوا طريه وجميله ومش ملزقه في الايد، تحفه. يلا بينا نبدا التشكيل. طبعا انا هفردها يا جماعه على دقيق قمح كامل او دقيق شعير او حتى رده زي ما انتوا عايزين. هاخد كده قطعه من العجينه، وكل ما فردتي عيش التورتيلا رفيع بيطلع معاكي احلى، بيبقى طري وخفيف ما بياخدش وقت في التسويه. طبعا العجينه ريحت خدت راحتها خالص، فبرضو هتسهل لنا جدا عمليه الفرد. طبعا وصفه النهارده دي فيها جلوتين لان دقيق الشعير ودقيق القمح الكامل اصلهم في جلوتين. دلوقتي هبتدي ان انا اقصها بشكل مربع على قد ما اقدر، تمام زي الفل. بصوا السمك اللي انا فردت بيه العيش يا جماعه، بصوا شايفين رفيع ازاي، عامل زي الورقه. كل ما كان رفيع عيش التورتيلا بيطلع احلى. دلوقتي هبدا اديها تخريمات زي اللي بتبقى موجوده كده في عيش الريف الاصلي، وتسيبي رغيف العيش ده على جنب. نكمل فرد باقي العيش كله وبعدين ترجعي تسوي من اول رغيف اللي هو ده. كده انا حطيت الطاسه بتاعتي على النار. الطاسه دي تيفال، وبحب جدا في عيش الريف استخدم وكمان اللي هي المزجزجه بتاعه الشوي، بتديني الشكل مظبوط جدا بتاع عيش الريف.
الطاسه سخنت فعلا، هبدا انزل فيها باول رغيف عملته وسبته يريح، ده اخد راحته خالص قبل التسويه. الطاسه سخنه خلاص، نزلت فيها برغيف العيش اهو. تظبطي درجه الحراره تبقى متوسطه، لا هاديه ولا عاليه، لكن لازم قبل ما تنزلي بيه الطاسه تبقى سخنه ومن غير دهنه زيت ولا حاجه خالص. في ثواني بياخد لون بني، تبتدي تقلبيه على الوش التاني. العيش ده ما بنطولش عليه في التسويه خالص. الناس اللي بتشتكي وبتقول ان هو طالع معاها ناشف، انت اللي طولتي عليه في التسويه. هو متقطع، السمك بتاعه رفيع، فبجد بيشم النار بيستوي. تقلبي على كل وش شويه. خلاص هقلبه على الوش التاني. بسم الله اهو. شايفين الطاسه اللي هي بتاعه الشوي دي بتديله ازاي شكل عيش الريف تحفه، مع الخروم كمان اللي انا عاملاها فيه. تمام. بس كده يا جماعه اقدر اقول لكم الرغيف ده استوى. تطلعيه على طول وتغطيه بفوطه او تحطيه في كيسه وتقفليها علشان يبقى معاكي طري. يلا بينا ننزل بتاني رغيف بنفس الطريقه اهو يا جماعه. طبعا الطاسه سخنه من تسويه اول رغيف، ودرجه الحراره زي ما هي متوسطه، مش هاديه ومش عاليه. بيبتدي ياخد لون بني في ثواني، تقلبيه على الوش التاني على طول. عايزه اقول لكم ان الرغيف ما بياخدش دقيقتين حتى على النار. ده معايا بيكون شكل العيش النهائي. بسم الله ما شاء الله، طلع معايا حوالي 8 ترغفه. خطير وما بياخدش وقت خالص في التسويه. انا عايزه اوريكم طراوه العيش. بصوا، فطير مش عيش والله، خطير خطير. بصوا بقى، انا هعمل ساندوتش دلوقتي بالفراخ. دي فراخ مستويه. الاول بس هحط شويه صوص كده، بعد كده هحط الفراخ بتاعتي اهي، شرايح من الفلفل، وتلفي. بصوا الجمال، تحفه. ساندوتش خطير عالمي مشبع جدا. هستناكم تجربوا الوصفه وترجعوا تقولوا لي رايكم في التعليقات. في نهاية الفيديو حابة ان انا افكركم بوصفة كعك اليانسون او بسكوت اليانسون اللي لسه عاملينها مع بعض في القناة من فترة قريبة جدا. ما شاء الله حققت نجاح كبير قوي. عملتها ميكس ما بين دقيق شعير ودقيق قمح كامل، من غير خميرة ومن غير بيض ومن غير سكر. الوصفة طعمها يجنن، كل اللي جربها عجبته جدا الحمد لله، وحس معاها بالشبع، وده اهم حاجة بالنسبة لي. كمان وصفة كب كيك بدقيق الشعير من غير سكر، من غير اي مادة دهنية ولا زيت ولا زبدة ولا سمنة. القطع منه بتشبع قوي. الوصفتين هسيب لكم اللينك بتاعهم تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي له يا ريت تقولي لي في التعليقات عايزه انهي وصفه بالظبط، هسيب لك اللينك بتاعها تدخلي وتتفرجي على الوصفه على طول. واشوفكم مع فيديو جديد.